قبل الفاصل خلينا فايزه المحرسي تغني وعامله كيف، لكن الطيارة باش تبدا تخف تدريجيا والطاقم باش يعلن على اضطرابات جوية. يا بعيد بين أمواجات سائرة ترى سائرة، وأنا ماشية نرقص ونغني ماشية تيرارارا، عاشقة يا دنيا استني عاشقة ساهرة، والليل محني نجومة بيا دايرة دايرة. جو حلو. بعض المناطق الفضائية المختلفة. Traversant les zones de turbulence léger, nous vous prions de regagner votre siège et d'attacher votre ceinture de sécurité. Merci. اعطيني يا سيدي امان. سيدي شقص الولاد واعطيني شرطة. Ici le commandant de bord, nous allons traverser une zone de turbulence. Prière de rester assis attaché. Merci. هي عاملة سنسور عاملة. توا الطيارة باش تهبط بصفة مفاجئة وسريعة، والفجعة باش تخلي الأجواء الاحتفالية تتبدل تماما. Mesdames et messieurs, nous, c'est le commandant de bord, c'est votre commandant de bord, nous avons un problème technique. Nous allons procéder à un amérissage d'urgence. شنو قال؟ Atterrissage d'urgence. شنو atterrissage d'urgence امان؟ يا شعب شنو هي؟ شنو ما انا مانيش فاهم شنو هي؟ فايزة المحرسي تمكن منها الرعب وولات في حالة يرثى لها، خاصة بعد ما أعلن ال commandant على هبوط الطيارة اضطراريا في البحر. شنو يا فايزة؟ فايزة حاولت قدر الإمكان باش تحافظ على هدوءها وتريض الركاب اللي معاها. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. يا مينتي يا مينتي شفما عايش خويا. فايزة حاولت قدر الإمكان باش تحافظ على هدوءها وتريض الركاب اللي معاها، لكن مع اقتراب الهبوط الرعب باش يزيد ووضعيتها باش تزيد تتعقد بعد الفاصل.